بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد. بإذن الله النهاردة نشرح نظام الإحسان لإدارة الأكاديميات والتعليم الأونلاين. أول ما تخش على الصفحة الرئيسية تبع النظام هتلاقي طبعا جزئية أنا معلم أو أنا مدير. تمام. فأول حاجة ممكن نشرح أول حاجة على سبيل المثال المعلمين. نخش مثلا هنا عند المعلمين. طبعا أول ما تخش عند جزئية تسجيل الدخول تبع المعلمين هيطلب منك البريد الإلكتروني كلمة المرور. طبعا الأدمن أو مدير الأكاديمية هيدي لك البريد الإلكتروني وكلمة المرور. تمام جدا. أول حاجة ندخل إيميل. طبعا الإيميل ده كتجربة بس. ندوس تسجيل الدخول. طبعا دي الصفحة الرئيسية أول ما تخش على الحساب الخاص بيك أنت. أول حاجة مرتبك حتى الآن طبعا بيظهر هنا طبعا بالعملة اللي أنت مختارها في الحساب أو الأدمن اللي اختارها لك في الحساب. طبعًا ده المرتب حتى الآن. لو أنت مثلًا عطيت محاضرة تاني أو درس طبعًا بيزيد طبعًا هنا. تمام. تاني جزئية هنا عدد الدروس اللي أنت قمت بإعطائها للطلبة، وهنا عدد الساعات. طبعًا دي كل الإحصائيات دي تبع هذا الشهر. تمام. ننزل عند الجزئية التانية دروس اليوم. دي الدروس كل يوم بيظهر لك الدروس اللي أنت المفروض تدّيها للطلبة. تمام. هنا طبعًا مثلًا الطالبة خديجة محمد الموعد يعني الساعة كام يعني؟ الساعة 7 وربع صباحا. تمام. خديجة طبعا أنا ضايف طلبة افتراضيين يعني مش حقيقيين. طبعا لو دوست هنا مثلا على عند العندي عند كل محاضرة. طبعا هنا بيقول لك شوية تفاصيل الموعد اسم الطالب الدورة اللي هو بياخدها الطالب قرآن حديث تعليم لغة ممكن رياضة إنجليزي. طبعًا هنا تبقى مكتوب الدورة. تمام. طبعًا أنا عاملها كديمو فعشان كده كاتب أي أرقام وخلاص. تمام. بس أنت طبعًا هنا بتكتب بيظهر هنا طبعًا هاقول لك كيف تعدلها من جوّه من لوحة الأدمن أو أنت كأدمن أنت اللي بتضيف الجزئية دي. تمام. أول تاني حاجة عمر الطالب. بيظهر هنا عمر الطالب. هنا المدة اللي أنت المفروض كمعلم تدّيها للطالب 30 دقيقة 60 دقيقة أي حاجة. تمام. طبعًا دي كل ما تدوس على كل عين هيظهر لك التفاصيل بتاع المحاضرة بتاعتك. تمام. نخش عند الجزئية التانية والتي هي الأكشن أو إن أنت تقول للsystem إن أنت عطيت المحاضرة بمعنى أصح. أول حاجة تروح دايس هنا. تمام. هيظهر لك الbox ده. تمام. أول حاجة هنا اسم الطالب أو الطالبة يعني. طبعًا هنا الحضور. طبعًا هنا في 4 اختيارات عشان تقدر تقول إنني قمت بإعطاء المحاضرة للطالب. تمام. أو لم أعطها أو تم تأجيلها. تمام. أو لم يحضر الطالب. أول حاجة تم حضور الطالب. تمام جدًا. تمام. تم إلغاء الدرس بالاتفاق. يعني ولي الأمر أو مدير الأكاديمية قال لك قبليها أو قبل المحاضرة بفترة إن المحاضرة دي ملغية مثلًا على سبيل المثال أو الطالب مش هيحضر فيها اتلغت. تمام. فأنت تختار الجزئية دي. تالت حاجة تم تأجيل الدرس. تمام. لو الطالب على سبيل المثال عاوز يأجل الدرس للغد أو بعد غد. تمام. أو أي تاريخ هو عايزه. فهتروح مختار تم تأجيل الدرس وهتختار الموعد مثلا يعني أي موعد بمعنى أصح. تمام. يعني على سبيل المثال تختار يوم 2/6. احنا طبعا النهارده 1/6 فهتختار يوم 2/6 وهتختار طبعا التوقيت من هنا أو الوقت من هنا وصباحا ولا مساء. طبعا هيظهر يوم 2/6 الدروس المؤجلة اللي انت أجلتها يوم 2/6 زائد الدروس اللي المفروض انت تديها يوم 2/6. تمام جدا. يعني يوم 2/6 هنا ما تختار 2/6 اهو. فكده الدرس ده هيظهر في يوم 2/6. تختار هنا 3 هيظهر في يوم 3/6. تمام. طبعا احنا اخترنا يوم 1 هنا احنا نقدر نختار يوم 1 هنا عشان نشوفها هي هتظهر كيف. تمام جدا. بس هي ظاهرة اللي هي الصفرة دي. تمام. فهوريها لك دلوقتي بعد ما اخلص الجزئية التالتة. آخر جزئية الجزئية الرابعة آخر اختيار هو لم يحضر الطالب. تمام. لم يحضر الطالب بتدل على إن الطالب ذات نفسه لم يحضر المحاضرة. تمام. وأنت كمعلم انتظرت الطالب ولم يحضر. تمام جدا.
تمام. نشرح هل لو أنت اخترت تم حضور الطالب هل هيضيف لك درس أو هيزيد أو يتسجل في السيستم إن أنت قمت بإعطاء الدرس للطالب ولا لأ. تمام. طبعا لو اخترت تم حضور الطالب هيتم إضافة المدة، يعني على سبيل المثال لو هي ساعة، لو هي مثلا المحاضرة دي ساعة فيتم زيادة عدد الساعات اللي أنت قمت بإعطائها هذا الشهر لساعة كمان، يعني مثلا 15. تمام. وعدد الدروس بدل 11 تبقى 12. تمام جدا. يعني تم حضور الطالب بتزيدك أو بتسمع يعني في السيستم إن أنت قمت بإعطاء الدرس. تمام. تم إلغاء الدرس بالاتفاق، يعني ما بتضيفش عندك أنت أو كمعلم، يعني بمعنى أصح إن أنت قمت بإعطاء الدرس. تمام جدا. يعني ما بيزيدش أو عدد الساعات الخاصة بيك هنتي وعدد الدروس ما بيتضافش عليهم شيء إذا اخترت تم إلغاء الدرس بالاتفاق. تمام. طبعًا تم تأجيل الدرس، هو بيتأجل ليوم معين. تمام. طبعًا ده يعني مش هيتضاف عندك أكيد يعني. لم يحضر الطالب، طبعًا ده بيتم إضافة ليك أنت كمعلم الساعات، يعني على سبيل المثال الطالب ذات نفسه المحاضرة دي على سبيل المثال ساعة. تمام جدًا. والطالب لم يحضر، فبيتم إضافة ليك أنت كمعلم الساعة. تمام. وطبعًا في جزئية تانية إن هو ما بيتضافش الطالب. تمام جدًا. أو ممكن تتكلم في النقطة ديّة مع الأكاديمية على سبيل المثال، يعني على سبيل المثال في أكاديميات بتشتغل بنظام معين وفي أكاديميات تانية. على سبيل المثال ممكن الأكاديمية تقول إن إحنا عاملين جدول للطالب. تمام. حضر أو ما حضرش لازمًا يدفع. أكاديميات قليلة جدًا، بس معظم الأكاديميات بيشتغلوا بالنظام ده، إن الطالب لو لم يحضر ما بيتسجلش عليه إن هو ولكن بيتسجل للمعلمين إن هم أعطوا المحاضرة، عشان طبعًا المعلم في الوقت المحاضرة. تمام. بيفرّغ نَفْسه للمحاضرة. تمام جدًا. سواء عطى المحاضرة أو لأ، بس هو كان مفرّغ نَفْسه. طبعًا مثلًا على سبيل المثال نلغي ديّة، لو دوسنا على العلامة الصفرا دي هنفتكر هنا أو نقول هنا إيه، نقول إن تم تأجيل الدرس إلى 24 شهر 6 يوم 1 اللي هو اليوم. تمام. بس الساعة كام؟ الساعة 7:15. تبقى كده نقول أيوه كده تمام. تبقى كده المحاضرة اللي هي الساعة 7:15 دي محاضرة كانت مؤجلة. تمام جدًا. محاضرة كانت مؤجلة. تمام. طبعًا لو ممكن نيجي هنا نضغط على action هنا وتختار تم مثلًا الحضور. لو دوسنا تم الحضور هنا طبعًا هنا لو تلاحظ هنا 14:15 14:25. تمام. يعني أنت الخاص بيك أنت أعطيت 14 ساعة 25 دقيقة. تمام جدًا. تمام. ندوس تم الحضور ونروح دايسين على تطبيق التغييرات. تم تحديث المعلومات. نستنى لحظة هيظهر هنا إن عدد الساعات زادت نُص ساعة. تمام. وطبعًا هنا زاد عدد الدروس إلى 12. تمام جدًا. تمام. لو دوسنا هنا هنا موجود تم حضور الطالب. تمام. طبعًا هنا كان من شوية 3 محاضرات، صح والّا لأ؟ صح. كان واحدة منهم مؤجلة. تمام. وواحدة منهم أساسية، يعني في أساسية وفي مؤجلة. أول ما أنت وافقت على المحاضرة الأساسية إن هي تم إعطاء المحاضرة، تمام، اختفت المؤجلة. تمام. المؤجلة اختفت. تمام جدًا. تمام. طبعًا هنا تقدر تختار مثلًا تم الإلغاء بالاتفاق. وطبعًا هنا مش هيزيد أي حاجة عندك هنا. تمام. طبعًا هنا لو دوست هنا هيقول لك تم إلغاء الدرس بالاتفاق. تمام جدًا. تمام. هنا خلصنا من الجزئية دي. تمام. نضغط هنا على ال3 شروط دول. هتلاقي هنا طبعًا الصورة الخاصة بيك تقدر تغيّرها في أي وقت. تمام. نخش مثلًا على الطلبة. هاقول لك كيف تغيّر الصورة الخاصة بيك أنت. ندخل على الطلبة. طبعًا هنا أنت كمعلم مكتوب هنا طلابك. الطلاب دول الخاص بيك أنت. هتدوس على مثلًا الطالبة خديجة محمد مثلًا. طبعًا هنا تبقى ظاهر هنا في الجنب هنا عدد الدروس اللي هي بتاخدهم في الأسبوع. تمام. لو دوسنا عليها هنشوف الجدول بتاعها كله. يعني بتاخد يوم السبت الساعة 4:02 مساءً 30 دقيقة.
بتاخد يوم الأحد والثلاثاء والأربعاء والسبت والجمعة، تمام. طبعا ده أنا اللي ضايفهم، تمام، يعني مش حاجة حقيقية بمعنى أصح، تمام. طبعا هنا بيظهر كل الطلاب الخاصة بك أنت، تقدر تدوس على أي طالب وتشوف الجدول الخاص بهم. طبعا لو دوست عند طالب مثلا المدير أو مدير الأكاديمية لم يتم إضافة للطالب دروس، مش هيظهر طبعا للطالب دروس، تمام. طبعا هنا كل الطلبة بتوعك. نخش على جزئية تاني، فواتيرك. دي الفواتير الخاصة بك أنت، تمام. كل شهر حسابك، عدد الدروس وعدد الساعات الخاصة بك أنت بيتصفر، تمام، وبتاخد المرتب الخاص بك أنت. طبعا هنا بيظهر المرتب الخاص بك أنت، ممكن نرجع مثلا لشهر ورا. هو دي على سبيل المثال دي عدد الدروس الشهر مايو. تقدر تختار هنا الشهور، السنة طبعا تقدر تختار منهم الشهور. طبعا ده شهر مايو، الشهر اللي فات عدد الدروس زيرو، عدد الساعات زيرو، المرتب زيرو. لم يتم الدفع هنا إن المدير، تمام، ما دفعلكش الفلوس، تمام، أو ممكن تبقى دفع، أو طبعا لو دفعلك تبقى مكتوب هنا تم الدفع، تمام. لو دوسنا على العين دي، تمام، هيظهر لك بعض التفاصيل، إن عدد الدروس، عدد الساعات، سعر الساعة اللي هو المفروض موجودة في حسابك، المرتب، التاريخ، حالة الفاتورة، إن المدير ما يدفعلكش الفاتورة، تمام. طبعا الفاتورة بتاعتك صفر، فهي أصلا صفر يعني مش هتدفع، تمام. لو جينا عند السجل، طبعا هنا بيكون هنا في السجل أي محاضرة أنت عاطتها للطلبة أو إلغاء أو أي حاجة. على سبيل المثال نيجي نختار يوم 31/5، هيظهر هنا إن أنت عطيت للطالبة خديجة محمد هنا مثلا حالة الدرس اللي أنت عطيته لها تم الحضور، إن هي حضرت الدرس. طبعا الأخضر تم الحضور، والأحمر تم الإلغاء بالاتفاق، تمام. طبعا هنا بيقول لك التاريخ برضو، اللي هو التاريخ اللي هو تم إعطاء المحاضرة، يعني بمعنى أصح هنا بيكون أنت يوم مثلا يوم 31/5 أنت عطيت كام محاضرة بمعنى أصح، تمام، والمحاضرة دي كانت الطالب حضر أو لأ وهكذا، تمام. نخش عند جزئية تاني، الإعدادات. طبعا هنا الإعدادات تقدر تغير الاسم، تقدر تغير الإيميل، تقدر تغير رقم الموبايل أو رقم الواتس. طبعا هنا تقدر تغير الصورة، ما عليك اللي هو تدوس على الصورة بس وتختار أي صورة من عندك. نختار على سبيل المثال الصورة دي، تمام، وندوس تطبيق التغييرات. تم تحديث المعلومات، نعمل ريفرش. طبعا بعد ما تعمل تحديث كذا مرة أو تعمل تسجيل خروج من حساب وتخش على حساب تاني، الصورة بتتغير، تمام. ممكن بس يكون كاش المتصفح واخد الصورة ككاش وحافظها عنده. دي الصورة اللي احنا غيرناها. ممكن ندوس على 3 شرط، تمام، وطبعا هي اتغيرت هنا اهيتي. تقدر تغير رقم الواتس والبريد الإلكتروني واسم الاسم الخاص بك انت. طبعا هندوس تسجيل الخروج، تقدر تعمل تسجيل خروج من هنا دي عادي جدا. نروح حاليا عند جزئية أنا المدير، تمام. احنا خلصنا من جزئية المعلم. نخش عند جزئية أنا المدير، ندوس على أنا المدير، هيدخلنا على تسجيل الدخول تبع المسؤولين والمشرفين. طبعا في مشرف وفي مسؤول. نيجي ندخل معلومات تسجيل الدخول، طبعا هتكتب هنا البريد الإيميل وكلمة المرور. أنا أدخل الحاجة افتراضية يعني كديمو يعني. وندوس تسجيل الدخول. تم تسجيل الدخول بنجاح. بعد كده هتشوف الصفحة الرئيسية، تمام جدا. طبعا في الصفحة الرئيسية بيكون في بعض المعلومات، تمام. أول حاجة عدد المعلمين، ده بيكون عدد المعلمين اللي في السيستم كله. طبعا دي الإحصائيات، تمام، شهرية. عدد المعلمين، وده عدد الطلاب، تمام. عدد الدروس اللي اتاخدت في الشهر ككل، كل الدروس اللي عطتها المعلمين، وعدد طبعا الساعات اللي المدرسين عطاها ككل. طبعا ده جزئية المرتبات، تمام. طبعًا هنا دي بيظهر كل المرتبات تبع المعلمين بكل عملات المعلمين. طبعًا تقدر تحط عملات ما لا نهاية اللي أنت عاوزه. طبعًا ده مرتبات، يعني على سبيل المثال أنت عليك مثلًا $100 مثلًا مرتبات للمعلمين، 50€ مرتبات للمعلمين، فأنت كده تعرف إن أنت عليك كام جنيه مثلًا أو كام دولار أو كام يورو مرتبات للمعلمين، تمام. طبعًا هاقول لك دلوقتي كيف تضيف عملات تاني عادي جدًا. نخش عند الجزئية التانية، إجمالي المستحق من الطلبة. طب أنت ليك عند الطلبة كام؟ تمام، الأكاديمية ليها عند الطلبة كام؟
لها مستحقات عند الطلبة كام. طبعًا بيظهر برضه بالعملات، طبعًا كل طالب ليه عملة تمام. طبعًا بيظهر أنت مثلًا ليك 0 دولار عند الطلبة، ليك مثلًا 8€ مثلًا، ليك أي حاجة تمام. فأي عملة أنت تضيفها تمام للطلبة بتكون ظاهرة هنا من المستحق بمعنى أصح. نيجي عند جزئية الدروس أو دروس اليوم تمام. طبعًا دي كل الجدول كله بتاع كل المعلمين تمام. طبعًا اسم الطالب، اسم المعلم، أو تقدر تختار اليوم اللي أنت عاوزه تجيب منه المحاضرات تمام. طبعًا هنا موجود اسم الطالب، اسم المعلم، الموعد، المدة، وحالة المحاضرة دي هل اتاخدت أو لأ. طبعًا لو دوسنا على الأخضر هيظهر إن هو تم حضور الطالب. طبعًا ديّة اللي إحنا عملناها من شوية. لو دوسنا على الأحمر تم إلغاء الدرس. طبعًا نقدر نختار اليوم اللي إحنا نجيب منه المحاضرات. طبعًا لو حالة المباراة لسه ما اتاخدتش أو لسه المُعلِّم لم يعطيها بتكون ليس بعد، يعني لم تُعطى بعد. تقدر تختار أي يوم من أيام الأسبوع بيظهر الجدول وكل التفاصيل إن إيه المحاضرات اللي المفروض تتاخد هنا. طبعًا الجدول ده بيظهر منين؟ بيظهر من الدروس اللي إحنا هنضيفها دلوقتي لكل طالب. تمام جدًا. هنشرحها دلوقتي. طبعًا بيظهر اسم الطالب، اسم المعلم، الموعد، المدة، وحالة المباراة. وطبعًا بيظهر اسم درس الأحد، درس السبت، وهكذا. لو دوسنا على القائمة هيظهر طبعًا القائمة وفيها كل الأشياء اللي نقدر نضيفها. طبعًا دي الإحصائيات، دي السجل. يعني هي السجل هتستفاد بيه كتير، يعني هيدّي لك معلومات كويسة تمام. وهنشرحه بعدين. ندخل عند جزئية الدروس. طبعًا زي ما قُلت أول ما نخش عند جزئية الدروس هنلاقي كل الطلبة. وطبعًا تقدر تعمل تحميل المزيد من الطلبة، تقدر تعمل بحث باسم الطالب عشان تجيب الطالب وتضيف له الدروس اللي أنت عاوزها تمام. طبعًا قبل ما نضيف دروس للطالب هنشوف كيف نضيف أصلًا طلبة من أساس تمام. هندوس على قائمة هيظهر نختار الطلبة منها. طبعًا ده هيظهر الطلبة معانا، اسم الطالب وكل حاجة. هنضيف طالب جديد. طبعًا هنكتب هنا اسم الطالب تمام. على سبيل المثال أحمد. نختار المدرس اللي هيدرس للطالب، دي مهمة برضه عشان يظهر جدول الطالب عند المعلم اللي أنت تختاره من هنا تمام. هنا طبعًا رقم الواتس اللي هنبعت عليه الفواتير تمام. أي رقم طبعًا رقم ولي الأمر. وطبعًا هنا نضيف الإيميل لو إحنا عاوزين نبعت على الإيميل. طبعًا هنا الدورة اللي إحنا قُلناها لك قبل كده. الدورة اللي هو بياخدها الطالب قرآن، حديث، تعليم لغة، ممكن رياضة، إنجليزي. تمام. هنا تكتب اسم الدورة، قرآن، أي حاجة اللي أنت عاوزها تمام. هنا طبعًا عُمر الطالب تمام. هنا عدد الدروس، هنا عدد الساعات. طبعًا ممكن أنت تبقى تشتغل على السيستم أو الطالب أنت اشتغلت على السيستم من نُص الشهر مثلًا، تبقى طبعًا الطالب أخَذ دروس وأخَذ ساعات، طب هو مستحق. فأنت تيجي هنا تضيف عدد الساعات تمام، اللي الطالب أخذها. يعني أنت كده لو بتبدأ من أول الشهر تمام، كده تبقى 0. إنما لو الطالب أخد حاجة قبل كده دي بتكون طبعًا بتضيف أنت عدد الساعات وعدد الدروس اللي هو أخدها بمعنى أصح تمام. لو خلاص تبقى خلّيها 0 تمام. هنا طبعًا سعر الساعة، سعر الساعة من إيه بالضبط؟ يعني سعر الساعة عملة الطالب هي دي اللي هتحدد بقى دي. $5، €5 على سبيل المثال $5 تمام. تبقى كده الساعة ب$5 تمام. على سبيل المثال ممكن نختار اليورو على سبيل المثال. طبعًا تقدر تحط العملات اللي أنت عاوزها. هاقول لك دلوقتي كيف تضيف العملات اللي أنت عاوزها تمام. طبعًا تبقى 5 أو جنيه استرليني، أي حاجة أنت عاوزها تمام. نملى المعلومات بتاعة الطالب بأي معلومات. أي معلومات يعني مش شرط يعني، بس لازمًا طبعًا أنت تضيف المعلومات الصح للطالب عشان الفواتير وهكذا. وندوس إضافة طالب. تم إضافة الطالب بنجاح. نستنى لحظات. تم إضافة الطالب أحمد أهوّة. عدد الساعات وسعر الساعة والمبلغ المستحق 0. طبعًا هنا تقدر تبحث عن أي طالب أنت عاوزه طبعًا باسم الطالب. طبعًا هنا بيكون اسم الطالب، عدد الساعات، سعر الساعة لكل الطلاب، مبلغ المستحق من كل الطلاب تمام. طبعًا بيضرب عدد الساعات في سعر الساعة تمام. طبعًا هنا الفواتير. طبعًا هنا نقدر نشوف المعلومات كلها أو تحرير. يعني نقدر نشوف المعلومات كلها بتاعة الطالب. كل المعلومات دي كل المعلومات تبع الطالب
اسم الطالب وكل المعلومات، وتقدر طبعًا تدوس على علامة الواتس، تخش على الواتس ولي الأمر لو عاوز تبعت له أي حاجة. طبعًا تقدر تعدّل هنا المعلومات اللي أنت عاوزها، غيّر الكورس، غيّر المعلم، غيّر العملة، أي حاجة أنت عاوزها. وطبعًا تقدر هنا تحذف الطالب خالص لو الطالب خلاص، نحذف الطالب ده، تم حذف الطالب مجدي. طبعًا ندوس على القائمة الجانبية عشان نروح عند الدروس، نضغط على الدروس. طبعًا ظهر أحمد أهو، وعدد الدروس اللي عنده 0. طبعًا نقدر نضيف للطالب درس، لو دوسنا على إضافة درس هيجيب لنا المعلومات اللي إحنا هنضيفها للدرس، تمام. طبعًا لو دوسنا عند أي طالب هنلقى إضافة درس لكل طالب، يعني ندوس على الطالب نلقى إضافة الدرس بتاعه. طبعًا نروح عند أحمد نضيف له الدرس. طبعًا هنا نختار توقيت الدرس، يعني الساعة كام مثلًا الدرس. نختار هنا مدة الدرس 30 دقيقة، 60 دقيقة، 90 دقيقة اللي أنت عاوزه. يوم الدرس ذات نفسه كل مثلًا سبت الدرس بتاخده كل سبت، كل حد وهكذا. نضغط على إضافة درس جديد. هيظهر هنا إن عدد دروس الطالب أحمد هو 1. تمام جدًا، تمام. طبعًا نقدر نضيف دروس تاني واللي أنت عاوزه، نقدر نضيف دروس بعدد لا نهائي. طبعًا تقدر تعمل تحرير من هنا تضغط تحرير، وطبعًا تقدر تحذف. طبعًا هتغيّر المعلومات دي وتدوس تطبيق تغيير. طبعًا تقدر تحذف الدرس من هنا عادي جدًا، حذف، لا يوجد دروس. نعمل refresh، لا يوجد دروس هنا، تمام. تبقى إحنا كده أضفنا درس للطالب أحمد وحذفنا الدرس ونقدر نعدّل الدرس، تمام. يبقى كده قسم الدروس ذات نفسه كده خلص، تمام. نخش عند قسم الطلبة وإحنا شرحناه من شوية، تمام. بس هنشرح جزئيتين كده في الدرس، تمام، أو في الطلبة بمعنى أصح. طبعًا قُلنا إن هنا تقدر تعمل تعديل، وهنا تقدر تعمل show أو عرض لكل المعلومات. طبعًا من هنا تقدر تضيف طالب، من هنا تقدر تبحث عن أي طالب أنت عاوزه. طبعًا من هنا تقدر تعمل تحميل المزيد من الطلاب، تمام. نعمل تحميل المزيد مثلًا، ما فيش طلاب تاني هنا، لا يوجد طلاب، يعني دول كل الطلبة اللي موجودة عندك، تمام. طبعًا هنا هتقول لي إيه فايدة الزرين دول، تمام. ندوس على أي زر منه، سوف يتم إنشاء فاتورة لمحمد مجدي، تمام، أو للطالب محمد مجدي. يعني إيه، معنى إيه الكلام ده؟ هيتم إنشاء فاتورة للطالب محمد مجدي في قسم الفواتير هنا، تمام. هنيجي نشرح دلوقتي، تمام. طبعًا أول ما تنشئ فاتورة، الفاتورة بتيجي في قسم الفواتير هنا. لو فتحنا قسم الفواتير هنلاحظ إن أنا قبل كده عملت فاتورة للطالب محمد مجدي، تمام. طبعًا تقدر تدوس على مشاركة على الواتس أو على الجيميل. المبلغ المستحق هو المبلغ ده، تمام. طبعًا أنت لو دوست هنا عند مشاركة، طبعًا أنت لو دوست على مشاركة من الموبايل هيتم تحويلك إلى الواتساب، تمام. طبعًا هنا موجود في الرسالة اللي أنت هتبعتها للواتساب، هنا الamount أو المبلغ اللي أنت المفروض تدفعه، تمام. والname كذا، اسم الطالب، والmonth الشهر يعني بمعنى أصح، تمام، ورابط الدفع، تمام. طبعًا كل المعلومات دي نقدر نغيّرها. هتقول لي نغيّرها كيف؟ هاقول لك كيف دلوقتي، تمام. بس نيجي عند الجزئية بتاعتها الأول. طبعًا هنا زي ما قُلت من شوية، طبعًا كل شهر أو كل آخر الشهر طبعًا أنت لازمًا تعمل فاتورة للطالب، تمام. لازمًا تعمل فاتورة للطالب، تنشئ فاتورة للطالب. طبعًا الفاتورة دي لم يتم دفعها، تمام. فهتروح أنت دايس هنا هيحوّلك إلى الواتس الخاص بولي الأمر، وتبقى موجود في الرسالة متضمنة الرسالة اللي أنت تبعتها ولي الأمر كل المعلومات دي، تمام. طبعًا هاقول لك كيف تغيّر المعلومات دي. هتقول لي هل لكل طالب بنغيّر المعلومات، كل طالب بنغيّر له المعلومات؟ لأ، أنت بتحط معلومات بتسري على كل الطلاب. هتقول لي كده غلط، هاقول لك شوية كده هتعرف ليه، تمام. طبعًا هنا لو تقدر تدوس هنا وتشوف تفاصيل الفاتورة ككل، تمام. وطبعًا هنا حالة الفاتورة لم يتم الدفع. طبعًا لو أنت مشغّل الدفع التلقائي، الطالب أو ولي الأمر هيدفع على الرابط ده، تمام.
لو أنت مش مشغّل الدفع التلقائي طبعًا لازمًا يدفع يدوي، وأنت تيجي تتأكد من هنا، تروح دايس option هنا وتروح مختار تم الدفع، إن ولي الأمر ده دفع، تمام. تطبيق التغييرات، تم التحديث، اعمل refresh، تبقى حالة هنا دي الفاتورة دي تم دفعها، تمام جدًا، تمام. فإحنا من شوية أنشأنا فاتورة لمين؟ للطالب محمد مجدي، صح والّا لأ؟ صح. وهنا هي دي الفاتورة، صح؟ صح. ولي الأمر دفعها، ولنفترض إن ولي الأمر دفعها، تمام. فإحنا المفروض نيجي هنا عدد الساعات وعدد الدروس. عدد الساعات، ولو دوسنا هنا هنشوف عدد الدروس المفروض يتصفروا أو يكونوا صفر، تمام. عشان كده أصلًا هو ولي الأمر دفع المستحق ده، تمام. فكيف إحنا نصفّر؟ طبعًا هتدوس على العلامة بتاع المسح دي، تمام. شوف هنا سوف يتم مسح الساعات والدروس للطالب طبعًا محمد مجدي. إحنا نقدر نقول له تأكيد. لو دوسنا تأكيد هيروح تم محو عدد الدروس والساعات. لو عملنا إحنا refresh هنلاقي إن الطالب محمد مجدي هنا الساعات الخاصة بيه صفر، يعني هو حاليًا صفر أبيض، يعني هو دلوقتي أول الشهر، تمام جدًا، تمام. طبعًا هتعمل الجزئية دي آخر شهر. ليه بقى دي؟ عشان تبدأ شهر بشهر أو تخلّص شهر بشهر، تمام. حتى لو الفاتورة هنا لم يتم الدفع، حتى لو الفاتورة هنا لم يتم الدفع، تمام. عشان هنا لم يتم الدفع، هنا المفروض ولي الأمر هو يدفعها، أو ممكن يعني تلغي المحاضرات بتاع الطالب بقى بما إن هو لم يدفع الفواتير، يعني بمعنى أصح، تمام. هنا طبعًا من هنا تقدر تختار الشهر، الفواتير اللي أنت عاوز تجيب مثلًا شهر كذا، الفاتورة بتاعته وهكذا يعني. طبعًا هنا تقدر تعمل تحميل المزيد من الفواتير، طبعًا هنا ما فيش فواتير تاني، تمام. هنا شرحنا الجزئية بتاعة الطالب، كل حاجة في الطالب هنا إنشاء فاتورة ومسح أو حذف الساعات وعدد الدروس. ندوس هنا نخش عند المعلمين. المعلمين بالضبط زي الطلبة بالضبط، بس في تغييرات بسيطة جدًا. طبعًا هنا تقدر تضيف طالب، تقدر تضيف معلم، اسم المعلم، رقم الواتس، الإيميل اللي هيخش بيه المعلم، كلمة المرور اللي المعلم هيخش بيها، تمام. رابط الزوم. رابط الزوم ده لو كل معلم ليه رابط زوم ممكن تضيف رابط الزوم هنا، تمام. بس ممكن تسيبها فاضية عادي جدًا. طبعًا هنا تقدر تضيف عدد الدروس. ليه نضيف عدد الدروس؟ على سبيل المثال لو أنت اشتغلت بالسيستم في نص الشهر، فكده المفروض أنت تبقى المعلم ده ضايف دروس، تمام. يعني بمعنى أصح لو أنت اشتغلت بالسيستم في أول الشهر طبعًا تبقى كده المعلمين كلهم لسه ما عادوش أي دروس، وتبقى كده ما لهمش أي مستحقات، تمام، ما لهمش أي مرتبات يعني بمعنى أصح. بس أنت لو اشتغلت في نص الشهر فكده المعلمين أعطوا دروس ومحاضرات، وأنت عاوز تسجل المحاضرات دي والدروس دي على السيستم ذات نفسه، صح كده؟ صح، تمام. فأنت المفروض تيجي هنا تروح مثلًا المدرس ده عطى 10 دروس على سبيل المثال، تمام. والمدرس ده ونفس المدرس 10 دروس ب10 ساعات، كل محاضرة ساعة، تمام. وسعر الساعة كام؟ 5. 5 إيه؟ 5 من العملة دي. هتقول لي طبعًا ما فيش إلا هُم العملات دول، هاقول لك دلوقتي هادخّلك عند جزئية العملات وتقدر تضيف العملات اللي أنت عاوزها، تمام جدًا، تمام. $5 يعني كل ساعة $5 على سبيل المثال، 5€ على سبيل المثال، 5 جنيه على سبيل المثال. طبعًا ما فيش 5 جنيه، 80 جنيه أو اللي أنت عاوزه يعني كمدير أكاديمية. وطبعًا بتدوس إضافة معلم، تمام جدًا، تمام. طبعًا بيظهر هنا اسم المعلم، وهنا عدد الساعات اللي المعلم أعطاها، وهنا سعر الساعة، وهنا المرتب للمعلم ذات نفسه، تمام. طبعًا بيتضرب عدد الساعات في المعلم في سعر الساعة، سعر الساعة، ويكون المرتب هنا بمعنى أصح. هنا طبعًا الفواتير وهنا التحرير. هنا طبعًا زي الطلبة بالضبط تقدر تشوف كل المعلومات. هنا كل المعلومات. طبعًا تقدر هنا تضغط على تعديل وتعدل كل المعلومات اللي أنت عاوزها، تمام. طبعًا هنا جزئية صغيرة كده طبعًا هنا تقدر تعمل تغيير كلمة المرور. هتروح دايس على تغيير كلمة المرور للمعلم، وهتروح ضايف كلمة المرور الجديدة، تضغط على تطبيق التغيير. هيروح كلمة المرور طبعًا هتتغير، تمام. فأنت كده المفروض
تدي للمعلم كلمة المرور الجديد. طبعا هنا إنشاء فاتورة ومحو برضه. تمام. هتقول لي ليه ننشئ فاتورة للمعلمين؟ هتقول لي أيوه عرفت إن هننشئ فاتورة للطلبة عشان الطلبة دول عليهم فلوس مستحقة، المفروض يدفعوا فلوس صح؟ هتقول لي ليه إحنا نعمل فواتير للمعلمين؟ هنعمل فواتير للمعلمين عشان نعرف كل معلم المرتب بتاعه. تمام. المرتب بتاعه على سبيل المثال، إحنا على سبيل المثال جينا آخر الشهر على سبيل المثال هنروح عاملين إنشاء فواتير لكل المعلمين ونصفر كل المعلمين. تمام. طبعا ندوس تسفير من هنا. طبعا هنا الفواتير بتاع الطلبة المعلمين، نخش عند المعلمين بيظهر هنا طبعا الفاتورة. ممكن ننشئ عادي جدا فاتورة تم الإنشاء، نعمل تحديث. الفاتورة هتظهر هنا عادي جدا باسم محمد. تمام. وتقدر تبعتها على الواتس تمام أو الإيميل وكل حاجة. طبعا تقدر تعمل تحميل المزيد، تقدر تختار الشهر اللي انت عاوزه وهكذا. تمام جدا. تمام. طبعا بعد ما انشأنا فاتورة للمعلم تمام، احنا المفروض نروح عند الفواتير هنا ونبعت المرتب للمعلم. تمام. احنا بعد ما نبعت المرتب للمعلم نروح دايسين هنا يدويا. تمام. ونقول ونختار تم الدفع، يعني تم الدفع للمعلم المرتب بتاعه بمعنى أصح يعني. ماشي. وتطبيق التغيرات على سبيل المثال تم تحديث المعلومات. تمام. كده احنا أنشأنا فاتورة للمعلم ودفعنا المرتب للمعلم وسمع أو قلنا للسيستم إن احنا دفعنا المرتب. نيجي هنا طبعا نعمل محو. طبعا تقدر تعمل محو قبل ما توافق طبعا على قبل ما تبعت للمعلم المرتب بتاعه كتذكرة يعني. هنا شرحنا الجزئية بتاع المعلمين، طبعا شرحنا الفواتير دي ساعة ما شرحناها هنا هي بترتبط طبعا مع المعلمين. تمام. نقفل دي، نفتح السجل ده طبعا زي ما شرحت في الطلبة بالظبط. طبعا هنا السجل يعني السجل على كبير شوية، يعني هنا السجل بيقول لك إن في شهر مايو أو أي شهر أو الشهر اللي أنت تختاره من هنا. تمام. إن الاسم المعلم ده عطى محاضرة للطالبة خديجة. تمام. وحالة المحاضرة تم حضور الطالبة في الساعة كذا في تاريخ كذا. تمام. تمام. طبعا هنا كل المعلمين. طبعا هنا دي المعلم محمد مجدي عطى محاضرة للطالبة خديجة محمد. نيجي ندوس هنا تم إلغاء الدرس. تبقى كده تم إلغاء الدرس. تمام. طبعا تقدر تعمل تحميل المزيد. طبعا لا يوجد سجلات أخرى، يعني مفيش سجلات. لو دوسنا هنا خلصنا من الجزئية دي. طبعا تقدر تختار الشهر من هنا، تقدر تجيب التواريخ، تقدر تختار الشهر وهيجي لك السجل بتاع الشهر. لو دوسنا هنا عند 3 شرط هنخش عند الإعدادات. تمام. هنخش عند الإعدادات. طبعا هنا تقدر تضغط هنا وتغير لوجو الموقع، تقدر تختار أي لوجو عندك. تقدر تغير اسم الموقع أو اسم السيستم، تقدر وصف السيستم ذات نفسه تقدر تغيره. الرسالة الترحيبية اللي هي بتكون وانت بتختار أنا معلم. الرسالة الترحيبية بتظهر وانت بتختار أنا معلم أو أنا مدير. تمام جدا. تمام. هنا تقدر تختار لغة السيستم. طبعا السيستم بيجي ب5 لغات: العربية، الإنجليزية، الألمانية، التركية، الفرنسية. تمام. تقدر تختار أي لغة والسيستم كله هيتغير إلى اللغة اللي أنت تختارها. تمام جدا. طبعا هنا تقدر تختار لون السيستم. طبعا الزر ده لونه مثلا أزرق غامق، تقدر تختار أي لون من هنا اللي أنت عاوزه. جينا عند النقطة المهمة جدا، عند عملات الطلبة والمعلمين. طبعا هنا العملات اللي فضلت أتكلم عليها من شوية. تمام. طبعا هنا دي عملات الطلبة.
أي جزئية بتتعلق بعملات الطلبة هيظهر فيها العملات دول. يعني إضافة طالب أمّا تيجي تضيف طالب وتيجي تختار العملة اللي أنت هتحاسبه بيها، هيظهر ال4 عملات دول، تمام. في الصفحة الرئيسية لو تلاحظ إن موجود 4 عملات للطلبة، للمستحق من الطلبة، لو تلاحظ 4 عملات، صح؟ نيجي نضيف عملة تاني على سبيل المثال. نضيف عملة إيه على سبيل المثال؟ نيجي نضيف عملة مثلًا OM مثلًا، ريال عماني على سبيل المثال، وتضغط على تحديث تطبيق التغيرات. تم التحديث. نيجي نعمل ريفرش هنا، هيظهر هنا العملة الجديدة اللي هي OM، اللي هي باختصار لريال عماني على سبيل المثال، تمام. طبعا زي ما قلت تعمل تحديث عشان تقدر تغير تاني. طبعا لو تيجي تضيف طلبة، نيجي نضيف طالب على سبيل المثال، نضيف طالب. هل هيظهر العملة هنا؟ أيوه العملة هتظهر هنا يعني كده أي شيء بتتعلق أو أي شيء بتتعلق بعملة الطلبة، كل العملات اللي موجودة هنا هتظهر عند الطلبة، تمام. وطبعا هنا زي ما قلت كذلك الأمر عند المعلمين، أي جزئية تتعلق بالمعلمين. على سبيل المثال هل المعلمين أو هل في الصفحة الرئيسية هنا في مرتبات المعلمين أو في معلمين بياخدوا المرتبات بتاعتهم بالجنيه الاسترليني؟ لأ. نيجي إحنا نضيف الجنيه الاسترليني. طبعًا كل عملة في سطر، يعني تضيف العملة وتدوس Enter، تضيف العملة وتدوس Enter، تمام. طبعًا هتدوس على تطبيق التغييرات، تمام جدًا. لو دوسنا تطبيق التغييرات ونيجي نعمل refresh هنا، هيظهر هنا الجنيه الاسترليني أهو، تمام جدًا، تمام. ننزل عند نقطة مهمة. قُلت قبل كده إن فواتير الطلبة وفواتير المعلمين، يعني إيه الكلام ده؟ يعني نيجي نشرحها ببساطة جدًا. نيجي عند الفواتير بتاع الطلبة على سبيل المثال، ونيجي ندوس عند هنا عند مثلًا share أو للواتس على سبيل المثال. طبعًا لو تلاحظ إن هنا الamount، كلمة الamount موجودة هنا amount، ونقطتين فوق بعض موجودة برضه هنا، بس مكتوب هنا في قوسين هنا تمام، amount، وهنا موجود المبلغ. تبقى إيه الكلام؟ نيجي نعدلها، نيجي ننشئ حاجة جديدة، تمام، تمام. هنقول مثلًا إن إحنا نتعامل في الفواتير باللغة الإنجليزية أو باللغة العربية على سبيل المثال، بأي لغة، تمام. بس أنا هافهّمك الفكرة ذات نفسها. هنقول مثلًا مرحبًا، مرحبًا، نكتب مرحبًا ولي أمر. طبعًا تقدر تضيف أي معلومات، حساب بنكي على سبيل المثال، تقدر تضيف إيميل البيبال لو أنت حسابك غير business. نيجي نكتب مثلًا مرحبًا ولي أمر الطالب. عاوزين نكتب اسم الطالب، عاوزين نكتب اسم الطالب. فهتقول لي هل نكتب محمد مثلًا مجدي؟ فكده كل الفواتير هتكون باسم محمد مجدي. لأ، إحنا عاوزينها متغيرة، تمام. يعني مثلًا لو الفاتورة باسم أحمد مجدي، هييجي هنا في الفاتورة هنا تمام، مكتوب أحمد مجدي، تمام. فإحنا في تحت كده حاجة اسمها الshort cut، تمام. لو قرأنا هنا لإظهار المبلغ المستحق، ننسخ دي ونضيف، بس إحنا مش عاوزين المبلغ، إحنا عاوزين اسم الطالب، لإظهار اسم الطالب أهو، تمام. فننسخ دي ونيجي نضيفها هنا. طبعًا نخلي اتجاه الكتابة يمين، اسم الطالب، تمام. تبقى إحنا كده الرسالة هتتبعت له مرحبًا ولي أمر الطالب. على سبيل المثال لو هنا الطالب اسمه محمد مجدي، ولي أمر الطالب محمد مجدي. نيجي نعمل تحديث ونشوف هل صحيح والّا لأ. نيجي نعمل refresh، نيجي نعمل إرسال. المفروض تبقى مكتوب مرحبًا ولي أمر الطالب محمد مجدي على سبيل المثال. بالفعل مكتوب مرحبًا ولي أمر الطالب محمد مجدي، تمام جدًا. نيجي نشوف هل أمّا ندوس هنا هيكون مرحبًا ولي أمر الطالب محمد مجدي والّا نفس اسم الطالبة خديجة. نيجي نشوف نفس اسم الطالبة خديجة، تمام. يبقى كده نعرف إن إحنا أي شيء بنضيفه هنا بين قوسين، القوسين دول، فهو متغير، يعني بيتغير مع كل فاتورة باسم أو بالمعلومات بتاعته، تمام، تمام. على سبيل المثال نيجي نكتب له مثلًا
هذه فاتورة شهر، هنا لإظهار اسم، طبعا هنا لإظهار اسم الشهر. طبعا هنا المفروض بدل كلمة المعلم الشهر، بس هتتعدل ممكن عشان في الترجمة وهكذا. عاوزين نضيف هنا اسم الشهر، تمام. هنضيفه كيف؟ هل هنكتب مثلا شهر مارس وهيجي مثلا شهر فبراير على سبيل المثال تبقى مكانه مارس؟ تبقى كده ما ينفعش، فلازم متغير. فأي كلمة هنا باللون الغامق هي متغير، بيتغير مع كل فترة، تمام. فهنيجي مثلا لإظهار اسم الشهر، طبعا هنا دي غلط تاني في الكتابة وكتبت اسم المعلم، المفروض لإظهار اسم الشهر، عشان كده برضو مكتوب month، تمام. فهننسخ هنا ونضيف هنا month، تمام. تبقى كده الرسالة هتكون: مرحبا ولي أمر الطالب، اسم الطالب، هذه الفاتورة شهر، اسم الشهر، والمبلغ، المبلغ هو، عاوزين المبلغ بقى، هنروح ناسخين لإظهار المبلغ المستحق، ندوس هنا المبلغ، نضغط على تطبيق التغييرات، نيجي نعمل تحديث في الفواتير هنا، نضغط هنا دي. لو تلاحظ هنا بقى، نستنى هنا دي. مرحبا ولي أمر الطالب محمد مجدي، تمام. هذه الفاتورة شهر مايو، تمام جدا، تمام. والمبلغ هو المبلغ اهو بالعملة كمان، تمام جدا، تمام. نيجي نعمل تحديث، ننزل لتحت، عاوزين نظهر رابط الدفع الإلكتروني. هنظهره كيف؟ عادي جدا جدا، يعني هنسخ الكود بتاع رابط الدفع التلقائي، هو، ونحط رابط الدفع. نيجي نعمل ريفريش نضغط المرة دي على خديجة. طبعا لو لاحظت هنا: مرحبا ولي الأمر الطالب خديجة محمد، هذه الفاتورة شهر مايو ومبلغ المستحق 36 جنيه استرليني، رابط الدفع الإلكتروني هو، ومكتوب أو موجود رابط الدفع اللي المفروض هو يدفع عليه، تمام. طبعا انت لو مفعل الدفع التلقائي، هتقول لي كيف نفعل الدفع التلقائي؟ طبعا لو رحت هنا عند الاعدادات ونزلت، الدفع التلقائي موجود اهي، تمام. بس هنا موجود بالاحمر، هنا مكتوب ايش؟ يجب ان يكون الحساب تجاري وليس شخصي. يعني يجب ان يكون الحساب الخاص بيك هو حساب تجاري، حساب البيبال طبعا يكون تجاري وليس شخصي، تمام. طبعا في حاجة اسمها بيبال كلاينت اي دي، وفي حاجة اسمها بيبال سيكريت، طبعا لازم يتضافوا هنا دي ويتضافوا هنا، تمام. طبعا في الجزئية دي طبعا بساعدك عشان تحصل على الاي دي والسيكريت، تمام جدا، تمام. طبعا فواتير المعلمين نفس النظام، يعني انت عاوز تظهر ايه اصلا في المسج يعني. بس يعني المهم فواتير الطلبة مش فواتير المعلمين، بس تقدر تعمل اللي انت عاوزه. طبعا زي هنا بالظبط، الاماونت هو المبلغ او الراتب، والاسم اسم المعلم، والمانث هو الشهر، اللي هو الشهر اللي هو ياخد في المرتب ده. طبعا كده الاعدادات في الجزئية دي خلصت. نخش عند جزئية تانية في الاعدادات، هو المشرفين والمديرين، تمام. طبعا تقدر تضيف مشرف ومدير، يعني إضافة مشرف أو مدير، اسم المشرف، رقم الواتس، إيميل اللي هيدخل بيه على السيستم، كلمة المرور، مدير أو مشرف، تقدر تختار مدير أو مشرف وتضيف أو تدوس على إضافة، تمام. لو دوست هنا هتلقى إن هنا مكتوب مرحبا ميجو، تمام، اللي هو الاسم الخاص بيا والنوع بتاعي هو مدير. طبعا تقدر تعمل تعديل وتقدر تغير في لو مدير خليه مشرف أو هكذا. طبعا تقدر تعمل تغيير كلمة المرور، تمام. وطبعا تقدر تعمل حذف للمدير ده، حذف المدير، تم الحذف بنجاح، تمام. كده تم الحذف. طبعا هنيجي عند آخر جزئية وهي الإحصائيات. الإحصائيات حاجة مهمة، تقدر تقول إن هي مهمة جدا. هنشرح أول حاجة إحصائيات السجل. هنلقى بعض الأشكال كده، هتقول إيه أشكال ديتي؟ طبعا هنا دي، تمام، مكتوب إحصائيات السجل، تمام. معنى الكلام دي، ننزل تحت بيقول عدد الدروس هذا الشهر، عدد الساعات، مش فاهمين حاجة. هنا تبقى كده أول الشهر، طبعا إحنا النهاردة 1 في الشهر الساعة 2:30، تبقى لسه أصلا مفيش أي أكاديمية اشتغلت، تمام. فإحنا مثلا هنجيب الشهر اللي قبليها، شهر مايو على سبيل المثال. هنلاحظ في إشارات كده دي وعلامات وهكذا. إيه الكلام ده؟ أو نستفاد إيه من الجزئية دي؟ لو نزلنا لتحت هنقول هنعرف إن في شهر مايو اللي إحنا اخترناه فوق هنا دي، إن عدد الدروس
هذا الشهر إن إحنا في شهر مايو عطينا 6 دروس فقط. تمام جدًا؟ تمام. عدد الساعات اللي إحنا عطيناها في شهر مايو كله 7 ساعات، 7 ساعات وربع. هو هنا المؤشرات دي بتدل على إيه؟ بتدل على حاجة. لو جينا مثلًا عند الدايرة دي تبقى هتظهر حاجة هنا هتظهر إن في يوم 25/5 عدد الدروس اللي المعلمين عطوها، تمام، أو عدد الدروس اللي الطلبة أخذوها في يوم 25/5 هو 2. تمام. طبعا لو جينا هنا عدد الدروس 1، لو جينا هنا مثلا عدد الدروس 3. تمام. فكل ما المؤشر تبقى بيتدرج كده هكذا بيكون إن اليوم ده أنت عطيت فيه كتير. تمام. طبعًا هنا موجود من يوم 1 في الشهر لحد يوم 31. تمام. طبعًا هنا أنا كنت شغال بس على الجزئية بتاع السجل في آخر الشهر، فعشان كده ظاهر بس إنني كنت مجرّب هنا تمام. لو دوسنا هنا عند 3 نقط ودخلنا عند الإحصائيات الفواتير الطلبة، إحصائيات فواتير الطلبة، هيظهر هنا دايرة. هتقول لي هنستفاد إيه من الدايرة؟ هاقول لك طبعًا إن إحنا أول الشهر فإحنا المفروض نجيب الشهر اللي قبليه عشان نقدر أشرح لك بمعنى أصح. فواتير الطلبة، يعني هنا بيقول لك عدد الفواتير تم دفعها، يعني عدد الفواتير دي. نخش هنا طبعًا نختار شهر مايو، هنا شهر 5. تمام كده شهر مايو. هنا ظاهر بيقول لك إيه؟ بيقول لك إن عدد الفواتير اللي تم دفعها، تمام، هي كام؟ هنا 1، وعدد الفواتير المستحقة 1 برضه. تمام. فكده الدايرة هتتقسم نصين، نص للفواتير اللي هي تمت ونص الفواتير اللي هي لم تتم. تمام. طبعا الأخضر هو تم الدفع والأحمر لم يتم الدفع. هتقول لي طب احنا عاوزين يعني وضح أكتر. أقول لك تعالى نعمل فاتورة، ننشئ فواتير. تمام. ننشئ فاتورة، ننشئ فاتورة تاني، ننشئ فاتورة تالت، نعمل ريفرش هنا. تمام. نيجي نعمل مايو. لاحظت هنا ايه؟ لاحظت ان الدايرة هنا ان الجزء الاحمر هو الجزء الكبير. تمام. حتى هنا يعني هنا بيقول ان العدد الفواتير اللي لم تتم دفعها هي كبير عن عدد الفواتير اللي تم دفعها في شهر مايو اللي هو في شهر 5. تمام. طبعا هنا بالاعداد، يعني لو ما فهمتش الشكل ده هو بالاعداد هنا. تمام. طبعا تقدر تختار الشهر اللي انت عاوزه من هنا. لو جينا هنا عند احصائيات المعلمين، فواتير المعلمين، هو نفس النظام. تمام. نيجي نختار مايو. هتلاقي هنا برضو جزئين مقسوم نصين، ونفس الشرح بالظبط بتاع الإحصائيات ده. بس أنت مش هتستخدم الفواتير الطلبة وفواتير المعلمين الإحصائيات. أنت اللي هتستخدمه بس أو هتستفاد بيه السجل عشان السجل بيجيب لك كل الفواتير الخاصة بك أنت. تمام. أو بيعرفك أنت في الشهر ده أنهي يوم بالظبط بيكون فيه دروس كتير. تمام. طبعا بيعرفك الشهر اللي فات أنت عطيت كام درس، الشهر ده عطيت كام درس، هل في تحسن أو لأ. هو ده شرح النهاردة، أتمنى إن هو يعجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.